السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم محل آثاث الثقة. خوتنا رانا متواجدين دائما بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازة. رانا فاتحين 24 ساعة 24 ساعة ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا ما تنساوش الموقع الرسمي تاع محل اثاث الثقة www.meublesdeconfiance.dz اللي رانا دايرين لكم remise spéciale. واش معناتها؟ معناتها تشري اي منتوج من الموقع الرسمي تاع محل اثاث الثقة راح تحصل على تخفيض خاص. خوتنا الولايات اللي راهو قايسهم ال confinement، يعني ما تقدروش، يعني اللي ما يقدرش يجي لعندنا عادي خوتنا يقدر يحجز من الموقع الرسمي تاع محل اثاث الثقة وحنا نوصلوا له السلعة تاعو حتى للدار بلا ما يشقى عندنا. خويا عبدو اليوم ان شاء الله وجدنا لهم تستيفه تاع les salons هايلة بزاف. نبداو لهم ب le salon ايفا على بركة الله. خوتنا الصالون ايفا كما راكم تشوفوا فيه خوتنا الخدمة تاعو ما شاء الله، اللون تاعو بزاف شباب خوتنا كما راكم تشوفوا. فيه six places، فيه six places خوتنا. القماش تاعو كامل بال antitache، ال matelas في ال D30 خوتنا، ال matelas في ال D30 بال ressort، خدمة ما شاء الله. ال carcasse تاعو من الداخل مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا. شوفوا التصميم تاعو كيفاش داير خوتنا، يعني الخدمة تاعو بزاف هايلة كيما راكم تشوفوا. même التقسيم تاع ال capitonnage هنا خوتنا كيما راكم تشوفوا، les accoudoirs هنايا خدمة الله يبارك. même خوتنا التفصال كل سنة، التفصال تاع القماش خوتنا ولا التفصال تاع الخياطة خوتنا كيما راكم تشوفوا مفصلة بطريقة جميلة وجميلة جدا. خدمة الله يبارك، خدمة الله ما شاء الله خوتنا، خدمة قوة خوتنا كيما راكم تشوفوا. هذا هو le salon ايفا، خدمة تاعو الله يبارك، خدمة تاعو ما شاء الله. السعر تاعو 14 مليون و800، 14 مليون 800. كذلك خوتنا جبنا لكم le salon ارك clic-clac، le salon ارك 2 خوتنا في clic-clac كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله. فيه 7 places، le salon هذا فيه 7 places خوتنا. القماش تاعو بال antitache، matelas في D30، les pieds من تحت راهم en bois خوتنا. خويا عبدو نورو لهم هاد les accoudoirs، les accoudoirs هنا خوتنا راهم en bois، خدمة الله يبارك. même la couleur تاعو بزاف شابه، même la couleur تاعو بزاف شابه خوتنا. هاوليك le clic-clac تاعو كيما راكم تشوفوا، بارك الله فيك خويا. يقدر الانسان هكذا، هذا راهو un clic-clac و même temps راهو coffré من تحت. استحمل و même temps راهو coffré خوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني خدمة الله يبارك. في 3 places تاعو كذلك في 2 places عنده، كذلك في 2 places coffré و même temps un clic-clac، خدمة ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا. كيما قلت لكم فيه 7 places، خدمة ما شاء الله. قلت لكم القماش في ال antitache، ال matelas في D30، les pieds en bois و les accoudoirs en bois. السعر تاعو 16 مليون و800. هذا صالون خوتنا 16 مليون 800 بالنقل ل 58 ولاية خوتنا. كذلك le salon coquillage، جبنا لكم le salon coquillage بسعر بزاف هايل خوتنا. فيه 7 places كيما راكم تشوفوا، القماش في ال antitache، ال matelas في D30، les pieds من تحت راهم كامل en bois، من داخل مخدوم بطريقة جميلة وجميلة جدا، طريقه قوية خوتنا، طريقه ما شاء الله. الخدمة تاعو الله يبارك، التفصال تاعو كذلك مفصل بطريقة جميلة وجميلة جدا. كامل les salons اللي راهم موجودين هنا بمحل الثقة، التفصيل تاعهم ولا القماش تاعهم ولا ال matelas تاعهم ولا les pieds راهم مخدومين بطريقة جميلة وجميلة جدا. وكذلك كامل يحتويوا على النقل مجانا خوتنا. السعر تاع le salon coquillage راهو 11 مليون 800، 11 مليون و800 بالنقل مجانا ل 58 ولاية. كذلك خوتنا جبنا لكم le salon Y، هاوليك خوتنا le salon Y فيه 6 places كيما راكم تشوفوا. القماش تاعو هايل بزاف، القماش تاعو différent على les autres، القماش تاعو différent على les autres salons خوتنا كيما راكم تشوفوا. الخدمة تاعو ما شاء الله، الفصاله تاعو هايلة بزاف، راهو مخدوم les pieds والباكيطه هنايا كامل encadrement كامل راهو en bois hêtre خوتنا، des pieds Y كيما راكم تشوفوا. même هنايا في les accoudoirs خوتنا، même هنا في les accoudoirs كامل en bois hêtre la finition ما شاء الله خوتنا، خدمة الله يبارك. ال matelas في ال D30، القماش بال antitache، اي tache غير بلا جلد خوتنا. le salon Y راهو 14 مليون 800 بالنقل مجانا ل 58 ولاية. انت ولا انت اللي عجبوهم هذا التستيفه تاع les salons وحبوا يحجزوا، ما لكم غير اتصلوا بنا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر. ما بقى لنا ما نقول لكم، تهلاو في روحكم، سلام.